انا بدي اتزوج. بدك شو؟ ترى بدي اتزوج. شوف ترى شوف ترى القصة بس ناقصها. جيبي لي عروس. حل عني. خاوة بدي عروس. دبر راسك، انا مالي علاقة. ذلتيني. روح يا انت، فقعدنا بهالقصة. زلمة انا وبدي اكون قد حالي واروح اتزوج. سيبك من هالحكي بلا ولدنة. شو حيصير يعني لو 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 رضيتي، لو قبلتي؟ صاحي انت كل شوي بضلك تقولي جوزيني جوزيني. ضميرك مرتاح يعني هسه؟ طب انت شو رح تستفيد؟ ظلم اللي قاعد بصير هلا، وانت عارفه هذا الاشي. على شو ظلم؟ خير ان شاء الله. غير انك ما بدك تزوجيني، انت مش راضي حتى اني افكر بالموضوع. فكرت، لقيتك لسه صغير، اصبر. قسما بالله العظيم الا اتزوج، بس ما بعرف متى. كم سنه بدك لتتجوز؟ لما الله يفرجها. مظبوط، الله ييسر الحال. نمت وصحيت وانا مفكر بالموضوع. هو يعني انت ما عندكش اشي الا بس بدي اتجوز اتجوز؟ واخريتها رح تشوفي امه. يا سيدي لما بيجي وقت جيزتك بنجوزك ان شاء الله.